السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هو مضاعفات رقم 6. بفضل أضاعف 6 6 6 وفي النهاية بزود سلسلتين. أقدر أشتغل إيه من غرزتي النهاردة؟ نقدر نشغل منها بلوزة مميزة جدا وجميلة، تقدري تشغلي منها طاقية أو كوفية أو شال مستطيل لغرزة جديدة جدا وجميلة وسهلة، وممكن كمان نكون منها مفرش للسفرة قطعة واحدة أو ستارة قطعة واحدة. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفينه أهو، مع إبرة رقم 3.5 ملم. الخيط هنستخدمه هيمالايا افريداي بيبي لوكس، هو انتي بيلينج يعني ما بيوبرش. كمية الخيط بيكون 100 جرام 250 متر. بيستخدم ابرة رقم 3.5، يعني كل التعليمات مكتوبة. بالنسبة للتريكو ابرة رقم 4. وكويس ان احنا شفنا تريكو لان جالي طلبات كتير جدا بتطلبوا ان احنا نشتغل مع بعض على القناة شغل تريكو، وفي بنات كتير عايزين نشرح التريكو من بدايته، وبعض السيدات بيطلبوا ان احنا نشغل مع بعض المشاريع من التريكو. عايزه اعمل استطلاع طبعا راي واخد رايكم. لو حابين ان احنا نشتغل تريكو قولولي، وان شاء الله لو انتوا حابين نشتغل تريكو من عينيا الاتنين وعلى راسي من فوق كل طلباتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اشتغل مجموعه سلاسل من مضاعفات رقم 6. اسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ادخل داخل الحلقه، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هبتدي بقى عندي على الابره هنا حلقه عشان اكون سلسله، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6. كمان 1 2 3 4 5 6، وهكذا بفضل اضاعف 6 6 6 لغايه ما اوصل للمقاس اللي انا حباه. 1 2 3 4 5 6. في النهاية زي ما احنا شايفين كده انا عملت مضاعفات رقم 6 اكتر من مرة. طيب بعد ما خلصت المضاعفات كلها برتفع 1 2، ودول بقية العدد اللي احنا بنزوده من السلسلتين دول اللي احنا ارتفعناهم. في النهاية بسيب واحدة اهي، اول واحدة بسيبها ومعايا كده على الابرة حلقة. هسيب السلسلة دي واروح للسلسلة اللي بعدها. بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي على الابرة حلقتين. هلف الخيط واخرج من الحلقتين بغرزة حشو. طيب بعد ما اشتغلت في اول غرزة عندي غرزة حشو، في نهاية السطر برضك بيكون عندي غرزة حشو. هشتغل 1 2 سلسلة وهلف الخيط على الابرة عشان اشتغل عمود بلفة. طيب عشان اشتغل عمود بلفة بشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لان جاية من اسمه عمود بلفة واحدة، معنى ان احنا بنلف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معايا الحلقة الاساسية واللفة اللي لفتها. هسيب تحت السلسلتين فراغين. انا اشتغلت في الفراغ ده هعد من بعده 1 2، وهدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية للسلسلة، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 1 2 3، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده بكون خلصت العمود بلفة ايه زي ما احنا شايفين. 1 2 سلسلة، دي اخر غرزة اشتغلتها. بعد بعدها 1 2 تحت السلسلتين بسيبهم، وفي رقم 3 بدخل وبشغل غرزة حشو. ارجع تاني اكرر 1 2، بسيب تحتهم فراغين والف الخيط على الابرة. بعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل واشغل عمود بلفة 1 دبل كروشيه. سلسلتين 1 2، بسيب هنا ما بلفش بقى الخيط على الابره لاني راح اشتغل غرزه حشو. لو مش هشتغل غرزه حشو بشتغل عمود بلف الخيط، لكن غرزه الحشو ما بلفش الخيط على الابره يا بنات. 1 2، ولرقم 3 بشغل غرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر ونهاية المقاس طبعا اللي انتي محدداه. حشو سلسلتين بسيب تحتهم فراغين، عمود في رقم 3، سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر عندي هنا اهو اشتغلت سلسلتين، بعد 1 2، وفي اخر فراغ عندي رقم 3 بشغل غرزة حشو. غرزتنا النهارده الافضل ليها طبعا ان انا اشتغلها بلون واحد، او بتشتغلي بخيوط شنجاه ملونه. يعني بلاش ان انتي تحاولي انك تضيفي الوان عشان الخيوط ما تتنكيش تضيفي وتخصمي منها. لا، الالطف طبعا انك تشتغلي ببكره واحده بس. اما انك تشتغليها بلون ساده او تشتغليها بخيوط شنجاه ملونه، بس هي بصراحه يا بنات بتكون افضل واحلى بخيوط ساده.
اول السطر برتفع 1 2 3 وبعتبرها عمود بلفة وبلف شغلي الناحية التانية، وهبتدي اشتغل فين يا بنات؟ شايفين العمود اللي كان عندي تحت؟ هبتدي اشتغل فوق منه صدفة مكونة من غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة، بعديها 3 سلاسل، وكمان في نفس الفراغ بشتغل كمان غرزة كلاستر تانية. طيب انا ما باخدش بقى سلاسل من فوق، بروح مباشرة الف الخيط على الابرة كده. معايا الحلقة الاساسية ولفيت لفة، بدخل فوق العمود بلفة، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، ده اول عمود. تاني مرة الف الخيط ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. تالت عمود عندي من غرزة الكلاستر الاولى، بلف الخيط بدخل، اسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي ايه الحلقة الاخيرة كده لتالت عمود. معايا 1 2 3 4، التلات اعمدة ليهم 3 حلقات والحلقة الاساسية. الف الخيط واخرج من ال3 حلقات، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل دوت اشتغلت غرزة كلاستر. بعديها 3 سلاسل، 1 2 3، وبعد كده بكرر تاني في نفس الفراغ غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. 1، بشتغل دايما العمود لغاية نصه. 2، هلف الخيط هدخل، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واسحب من حلقتين واخلي الاخير. معاكي 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من 3، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين. بعد كده هروح فين؟ هروح بقى لغرزة الحشو اللي كانت عندي دي واشغل فوقيها عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده بعمل ايه؟ بكرر، بروح اشتغل كلاستر 3 سلاسل كلاستر. 1 2 3، هسحب الخيط واخرج من 3 حلقات، بقى عندي الحلقة اللي طلعت بيها والحلقة الأساسية، يبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم 3 سلسلة. 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ كلاستر مكونة من 3 عمود. 1 2 3، نسحب الخيط ونخرج من 3 حلقات، نسحب الخيط ونخرج من حلقتين، هلف الخيط على الابره فوق غرزه الحشو اللي تحت، بشغل غرزه عمود بلفه، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين اخر حاجه اشتغلتها لوحدي كانت الصدفه المكونه من كلاستر 3 سلاسل كلاستر. هسيب هنا بقى ايه السلسلتين واروح لاخر غرزه حشو كانت عندي تحت جايه بكيرف مايل، ما ننساش مكانها يا بنات اهي، واشغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي برتفع 1 2 3، بعتبرهم عمود بلفة 4 5. المسافة ما بين العمود الاول والمكان اللي هروح اشتغل فيه يا بنات، يعني كأني اشتغلت عمود سلسلتين. تمام. هروح هنا بقى، يعني انا هسيب بقى عندي هنا العمود دوت اشتغلت فوقيه خلاص، غرزة الكلاستر ماليش علاقة بيها ولا التانية كمان ليها علاقة بيها. شايفين ال3 سلاسل دول في المنتصف هنا، السلسلة اللي في المنتصف او من تحت السلاسل ال3 في المنتصف، بشغل غرزة حشو 1 سنجل كروشيه بالشكل ده كده، كأني اشتغلت عمود سلسلتين وبعد كده رحت اشتغلت ايه غرزة حشو. بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، وفوق هنا العمود دوت يا بنات هنشتغل ايه؟ هشتغل عمود بلفة زيه. سلسلتين 1 2، هروح للسلاسل من تحت ال3 سلاسل، هشغل حشو 1 2 سلسلة والف الخيط على الابرة واروح فوق العمود اشتغل عمود، وهكذا حتى نهاية السطر. بكمل سلسلتين عمود سلسلتين حشو سلسلتين عمود سلسلتين حشو، وفي النهاية خالص بيكون عندي غرزة عمود بلفة واحد. في نهاية السطر هنا بعد ما اشتغلت حشو سلسلتين بيكون عندي عمود بلفة فوق تالت سلسلة ارتفاع 1 2، دي رقم 3 اهي، باخد منها حلقتين واشتغل عمود بلفة واحد. السطر اللي جاي ببتدي بردك ب5 سلسلة وبعتبر نفسي اشتغلت عمود سلسلتين 1 2 3 4 5، لف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. فوق نفس الفراغ الاول هلف الخيط على الابرة وهدخل اشتغل غرزة كلاستر واحدة بس، اعتبر نفسي اشتغلت ايه نص صدفة كده. 1 2 3، معانا 4 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من 3، اتبقوا معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم.
بعد ما خلصت عمود سلسلتين كلاستر في نفس الفراغ، هروح بقى هنا فوق غرزة الحشو دي واشتغل عمود بلفة واحد. ارجع فوق العمود هنا هروح اشتغل صدفة بقى زي اللي تحت دي، كلاستر 3 سلاسل كلاستر، 1 2 3. يعني بنبتدي يا بنات نبدل اماكن ايه الصدفات كده، كلاستر 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ كلاستر 1 2 3. نقفل غرزة الكلاستر. هروح بعد كده الف الخيط على الابرة، هنا عندي غرزة الحشو بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة واحد. ارجع فوق العمود اشتغل كلاستر مكونة من صدفة فيها كلاستر 3 سلاسل كلاستر زي ما احنا شايفين، وبكرر بقى دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي هنا زي ما احنا شايفين اخر غرزة بيكون فيها كلاستر سلسلتين عمود بلفة في نفس الفراغ. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت العمود الاخير هنا ده، بروح مباشرة بعد من تحت 1 2 سلسلة، وفي رقم 3 ببتدي، لا عفوا دي اول واحدة اهي ودي رقم 2 دي رقم 3، هبتدي اشتغل غرزة كلاستر 1 2 3 واخلص غرزة الكلاستر سلسلتين في نفس الفراغ، بشتغل كمان عمود بلفة سلسلتين وكمان عمود بلفة واحد في نفس الفراغ. زي ما ابتديت السطر بختم السطر بتاعي. بعد كده سلسلة واحدة بس هلف شغل الناحية التانية وهشتغل فوق الفراغ الاول غرزة حشو بالشكل ده، وهبتدي اشتغل السطر اللي هو بيكون بالظبط زي السطر الاول. بس هنقول بقى تكرارنا في غرزتنا دي من السطر رقم كام للسطر رقم كام يا بنات؟ من السطر رقم 2 لرقم 5. ليه ما قلتش من 1 ل4؟ هو فعلا من 1 ل4، بس بقول ليه من 2 ل5؟ لان في رقم 1 لو احنا شفنا وخدنا بالنا ان السطر بتاعنا اشتغلناه على مجموعة سلاسل، لكن في السطر دوت لما هكرر السطر الاول تاني هنا دلوقتي هشتغله على غرز، يعني الشكل هيكون مختلف بالنسبة لبنات المبتدئات، هيكون صعب عليهم يحددوا الاماكن اللي هيشتغلوا عليها. علشان كده بقول من السطر رقم 2 للسطر رقم 5، لكن هي يا بنات لو لاحظناها هنلاقيها هي من 1 ل4 واحد الحكاية. طيب بعد كده بعد ما اشتغلت غرزة الحشو باخد ايه بقى؟ سلسلتين 1 2. هروح فين؟ شايفين انا هلف الخيط على الابرة، هسيب الكلاستر ماليش علاقة بيها، تمام يا بنات؟ وهبتدي اروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل في العمود، يعني بسيب السلسلتين وبسيب غرزة الكلاستر وبروح فوق العمود اشتغل غرزة عمود. ارجع سلسلتين 1 2، هنروح بقى هنا لل3 سلاسل حشو، سلسلتين 1 2 فوق العمود بشتغل عمود، سلسلتين فوق السلاسل ال3 حشو، سلسلتين فوق العمود عمود. وجه الاختلاف اظن دلوقتي فهمناه، 1 2 فوق ال3 سلاسل حشو، 1 2 عندي عمود بلفة فوق العمود، 1 2 وفوق 3 سلسلة ارتفاع. انا عندي هنا الكلاستر بسيبها وبسيب بعدها 1 2 سلسلة، 1 2 3 سلسلة ارتفاع، 3 من هنا او 3 من هنا، بشغل فوقيها غرزة حشو. خلاص بالشكل ده ببتدي بقى تاني برجع اكون نفس اللي احنا كنا بنكونه تحت، نفس العدد نفس الشكل زي ما احنا شايفين. هرجع تاني بقى الصدفات بتاعتي هتكون في نفس الاماكن دي. انا عندي هنا 1 2 3 4، السطور اللي بعدها كانت عندي 1 2 3، والرقم 4 كانت متقسمة نصها هنا ونصها هنا يا بنات. لكن طبعا السطر اللي جاي هيبتدي بقى اكرر رقم، احنا كده قررنا كأننا قررنا السطر رقم 1. هبتدي بقى اكرر السطر رقم 2 3 4 و5 وهكذا لغايه ما توصلي للارتفاع اللي انت حباه لشغلك. بتفضلي تكرري من السطر رقم 2 ل5. دي كانت فكره الفيديو النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.